السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم واحد الكيكه ديال الحامض بواحد الصلصه ديال الحامض كتجي رائعه ومنعشه، وغنعطيكم نصائح الناس اللي ما كتصدق ليهمش الكيكه او ملي كيخرجوها من الفران كتهبط ليهم. اول حاجه واول سبب اللي كيخلي الكيكه انها تجي هابطه وما تطلعش هو البيض. البيضه البنات ضروري تخرجوه بواحد نص ساعه ولا ساعه من الثلاجه، دونك خاصو يكون بدرجه حراره المطبخ. غادي نديرو لهاد الكيكه 4 ديال البيضات. انا كما كتشوفوا راه عندي صغار، الحجم ديال البيض صغير. الا كان البيض كبير اكتفيو غير ب3. وعندنا واحد شويه ديال الملحه، وعندنا كاس لاروب ديال السكر، كاس معامرش، يعني دائما قياس او عباره ديال العنبه. غادي نخلطهم مزيان، غير السكر والبيض حتى يتغير ليا اللون ديالهم. ممكن ديروا هاد العمليه غير بيديكم ولا بالخلاط الكهربائي، يعني بالمونينكس. ديروا كلشي في الخلاط وضربوا الخليط ديالكم غير باش تذوب لينا ديك السنيده، ما تبقاش هكا تتغزز. غادي ناخذوا كاس لاروب ديال الزيت. الا بغيتو الكيكه تجيكم بنينه اكثر زيدوها واحد المعلقه كبيره ديال الزبده، ما كانش اكتفيو بحالي غير بالزيت. غادي نضيف هذاك الزيت ونطرب شويه، وغنضيف كاس ديال الحليب، واحد قشره ديال الحامض، وغادي نخلط شويه، يعني كما كتشوفوا غير شويه كنخلط. بالنسبه للطحين عندي 3 الكيسان دائما عبر العنبه، وعندي 3 شاصيات ديال الخميره. هنا البنات درت واحد الغلط كبير، اهم شيء غربلوا الخميره. الخميره ضروري تبغي تغربل، ولكن معليش انا غادي نخلطها شويه بيدي هكا، غادي نبقى نطرف في الخليط حتى تذوب ليا هذيك الخميره. بالنسبه للطحين ممكن يبقى من دوك 3 الكيسان واحد المعالقه ولا 2 معالق، يعني على حسب البيض. بالنسبه للحليب ممكن تعوضوه بكاس ديال عصير ديال الليمون، ولا واحد الياغورت بالفاني ولا بالحامض ولا باش ما بغيتو. مهم ضروري يكون شي حاجه ديال الحليب، باش شي حاجه هكا من مشتقات الحليب باش الكيك ديالنا يجينا خفيف ويجينا بنين حتى الاخير. وغادي نضيف واحد 2 معالقه ديال الخل، معلقه كبيره ديال الخل حتى الاخر البنات. ما كاينش الخل، خل بيض عادي. ما كانش الخل ديروا معلقه العصير الحامض. انا كما كتشوفوا كنبقى نخلط مزيان حتى غادي نبدا نكتب ديك 8، وديك 8 فاش تكتب ليا ما غتغبرش دغيا. هنا كنعرفوا الخليط راهو جاهز او الخليط ديال الكيك مزيان. هنا كيكون الخيط متصل كما كتشوفوا. بالنسبه الكيك عاوتاني علاش كتهبط ليهم بزاف الناس حتى كيخرجوها من الفران وكتهبط، هو النسبه ديال الطحينه البنات. الا كانت ناقصه في الكيك كيهبط. خاصكم تحترموا المقاسات او العبار ديال الكيك. دخلنا الكيك ديالنا الفران، انا كنخليه الفران حتى كندير الكيكه عاد كنشعل من التحت وما كنحلش عليها حتى كنحس بها انها طابت، عاد كندير الفوق باش كتحمر ليا. هنا انا راه بديت كنوجد هاد الصلصه او الكريمه باش غادي نديروها، كتبقى اختياريه ولكن كتجي زوينه بان الموسم ديال الحامض هو هذا. خديت نص كاس ديال الماء وربع كاس ديال عصير الحامض، وخديت 2 معالق ديال السكر سنيده و2 معالق ديال النشا ولا لا كريم باتيسير. انا درت كريم باتيسير. هنا كما كتشوفوا راه خرجت الكيكه ديالي تبارك الله، كتجي طالعه وكتجي خفيفه، واهم شيء ملي كتخرجوها ما كتهبط ليكمش. هنا داك الخليط ديال الصلصه بعد ما درتو على البوطه حتى عقد. هاد الصلصه البنات ما توجدوها حتى توجد لكم الكيكه وتبرد، حيت باش ما يعقد لكمش هذيك الكريمه باش ما تعقدش. وغادي نزينها هكا من الفوق. يمكن لكم ديروا الشكلاط مذوبو، يمكن لكم تاخذوا واحد ياغورت او دانات ديال الشكلاط ودهنوا به الكيكه ديالكم، يمكن لكم ديروا اي حاجه، ماشي بالشرط انكم ديروا هذا الشيء اللي درت انا. يعني التزيين كيبقى على حسب الاختيار اي وحده.
وخديت واحد الطريفات هكا طرونش ديال الحامض. من طبيعه الحال غادي نزين بشويه ديال القشور ديال الحامض. وهذه هي الكيكه ديالنا البنات. كنتمنى من الكيكه ديال اليوم تكون نالت اعجابكم. وكنعتذر على الاضاءه، الصراحه الاضاءه ما عطاتش حق الكيك، ما بيناتش الكيك كما هو. راه كتجي البنات رائعه وكتجي بنينه. انا ما كناكلش الكيك بزاف، ولكن هذه تناكلها لان بالحامض كتعجبني وكتجي بنينه بنينه، يعني خصكم تجربوها البنات. هذا هو الكيك ديالنا. شكرا البنات على دعمكم، شكرا على الحب ديالكم، شكرا على المساعده ديالكم. وما تنساوش تلايكيو الفيديو وتبارطاجيو القناه مع الاصدقاء ديالكم. البارطاج على البنات، البارطاج عافاكم. القناه محتاجه للدعم ديالكم. شكرا على الناس كاملين اللي كيشجعوني. شكرا ديزاين جيهان، القناه ديزاين جيهان الصراحه السيده كتدعمني، كنقول لك شكرا بزاف والله يوفقك. كنلقى منها التشجيع بزاف البنات. كنقول لك شكرا بزاف من هذا الفيديو هذا، والى فيديو قادم ان شاء الله.